خلصنا، لا صار لنا 4 ايام معتصمين، ملينا جزعنا من الحر، ماكو لا نوم لا ليل ولا نهار، طافية الكهرباء، اسلاك خربانة، محولات ما عندنا، الكهرباء ترمش، رماش، ما عندنا كهرباء، تجي لجان وتروح حبر على ورق، ملينا. يحسبونا دولة جاره ويعطونا حقنا، يحسبونا ايران، يحسبونا الاردن، انبوب العقبة ب 26 مليون دولار، يحسبونا الاردن الناصري، يحسبونا ايران، يحسبونا امريكا، التمص ميكم مصر، والله جزعنا، بالعباس ميتين من الحر، اطفالنا بالشون، بالقران ملينا جزعنا، حتى هاي عوائلنا جايبينها ويانا، وهاي شباب ملت، لا شغل لا عمل لا نوم، وين تروح؟ هسه اعطونا كهرباء حتى ننام، حتى نسكت عنكم، جزعنا ملينا، لا كل ساعة توديني لجنة ومديني كراس هاك كبرى وكل فهيمه ماكو. روح موافق وكلها تطير كلها كذب. اعطيته متطلبات الولد الشباب المتظاهرين الابطال، صوت عليهم باكر اكو جلسه الرئاسة مجلس الوزراء، خلي يصوت علينا محمد شياع السوداني. ملينا جزعنا، لا ويرات، المحولات اللي تودونها ما توصل للمواطن البسيط، تروح عن طريق النائب بالواسطات، تروح عن طريق عضو مجلس محافظة، تروح عن طريق الشيخ، هذا مثل هذا حميد العري المسكين، الناس الفقراء اللي ما عندها، مو بالاحزاب، اللي ما عندها واسطات، ما يوصلها السلك، قسما برب الكعبة سلك ما يوصل. جزعنا ما ننام، نريد ننام يا ناس، مو بس الحكومة، يا دول يا عالم، نريد ننام، والعباس ما نايمين، والفرقان ما نايمين، بالقران ما نايمين، وجزعنا ما استجابيته، بالعباس نجيب نسواننا وفاريخنا وانتم مطلع على السريع تقتلون اقتلوا، وتقتل لك واحد يطلع لك 100. ملينا جزعنا، واكو ناس تسقط وتسقط بالشباب، هاي الشباب الله يوكلك نايمة هنا، اكل ماكو، ماي شراب بارد ماكو، بالعباس ماكو، نشرب من البوريات من التانكيات، جزعنا ملينا.